Précédemment في الحلقة اللي فاتت. Hello. واش جولدي، ça va؟ Bien, bien. L'équipe دوك نجي. هناك، d'accord. Non non، دوك نجي، دوك نجي. انا جبتكم هنا باه من نهضر معاكم هنا ولا نتوما تهضروا معايا، ما كاينش اللي يسمعنا، يسمعونا غير الموت. دايرين تقول تاع الحرب. شفتوني الطفلة اللي روحت معاها قبيله. اصبر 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 اصبر. اه، مرت هذاك. L'essentiel. تابعة لسان دوني ولا الرود؟ تبع سان دوني سبع. واه، ما خلي هذيك شو مصطفى. خاطش انا تفاهمت مع روبي من تلاقى به، ما كاينش اللي يدري غير هو. لحد الان ما تفيدش هذه، ما تشد لي ساعة الخطة باش كاش حاجة نجبدو من عندها les informations. ما تكونش عندي relation مع اخ كيما هذا. ما حركش قلبه على ولادو كيف حرك قلبه على اخوه. Voilà. والله يا hermano، qué pasa؟ ولا Dom. لاباسو؟ اه، j'entends quelque chose. جا خصك. قلت لك سمعت جماعة كانوا يهضروا في الصالون. يا حا غير الخير ان شاء الله. سمعت bien mais اللي حاجة illégale، راك فاهم. صالح illégal. دوكا راهم طالعين الرود. صح، اسمعوا، عندي mission غادي نمدها لكم دركا، غادي تبروتيجيوني من البعيد. كيما رانا ولا نبدلوها؟ Non، كيما راكم، خاطش ما نروح كيما راني هكا. غادي نديكم معايا لواحد البلاصة تبوزيسيونا ونبعث حمامه للسيد الا جا وحده. السيد سيحلو ودنيكم تسمعوني شاني نهضر معاه، même نتوما تدو l'information اللي غادي يمدها لي. الا مد لي l'information، الا ما جاش وحده احرزو كش ما يديرو. صح. اسمع. Dangereux non؟ اذا جاو بزاف. اسمع، انا غادي نهددهم ياك، قول لهم بلي ما رانيش وحدي، راني الا جاو بزاف، قول لهم بلي ما رانيش وحدي، انا ثاني راني بزاف. الا فات فيا رفدت يدي تيرو عليا. صاي. انا غادي نقول لهم بلي مانيش وحدي، راهم فيزين عليكم، لو كان نرفد يدي تيرو عليكم. C'est bon. C'est bon. وهذا كيف؟ Oui، c'est bon. Des gangsters ولا؟ راني رايح ندير rendez-vous مع ولد خويا. صح. ايه، c'est bon، oui oui. باش نديكم معايا لواحد البلاصة تما نتوما تعرفوا كيفاش تبوزيسيوني راحتي. بوزيسيوني في الدار. تقدر oui، mais juste تخاف ما يديرش فيها confiance يدخل لي في الاتجاه. Donc الدار جاية évidente بزاف، الدار باين. خلينا نشوف. الحاجة الاولى اللي خمم فيها. ايه voilà، هذيك هي ثاني. ال rivière بالك شو. اسمع، donc نقول لكم انا وين غادي نقعد معاه، نتوما شوفوا وين تبوزيسيوناو، ما تبينوش روحتيكم. مرة ما تبينوش روحتيكم اكل. نباتوا عويدكم. À part انا اللي ما نباتوش. ها؟ جورج تبعث العودة تاعك، بعث. لو كان تقعد هكا الظلمة تقدر تبوزيسيوني هنايا par exemple، هاني لو كان نقعد هنا ما كاينش اللي يشوفك في الظلمة، ما كاينش اللي يشوفك لو كان تقعد ظلمه. وكاينه une autre chose، تقدروا تقعدوا هنا في les tentes تروحوا تشوفوا. بعد ما بعثت حمامه لروبي ظهر انه كان راقد وما جاش le rendez-vous. Comme par hasard هذيك غدوه تلاقيت معاه في الصالون تاعهم في انسبرغ. ما كاينش هنا العمدة في انسبرغ. زملاء. L'équipe راح نصدموا بلاك واتر نسي نطيحوا السيد. كيفاش؟ راح نطيحوا السيد، البريات راهم قاويين في بلاك واتر. إيه جاي، اروح لبلاك واتر، جاني اسعاف مسعفين. روح. مسعفات السواعد. اسمع روبي. Oui. عندي les informations حامين، ما تامنش عقلك ومن بعد. شفت الحمام، خلي لي تيليجرام تاعك. خليته عند مرتك. خليته لها؟ Oui، قلت لها تمدهولك، ما مدتلكش. لا ما مدتليش، بالك نسيتك كاع. L'essentiel des infos vraies حامين وراكم en danger، هذه اللي نقدر نقولها لك. شكون نتوما راكم؟ شكون هذه من راكم؟ انا راني عليكم نتوما la famille دونز، راكم en danger. OK. C'est bon، ومن بعد نزيد اعطيني شوية وقت نزيد ن confirmer واحد les informations باه نعطي كلشي en détail. هيا مريض مريض. D'accord، عندي problème. شنو اللي هو؟ اسمع، بحال نجيبها لك من الاخر، على بالي بلي نتوما la famille داونز تصنعوا l'opium، ياك؟ هذه على بالي، ما تقول لي ni ما نخدموها ni والو. شا بغيتك تجيب لي l'information. اسمع، شاني باغيك الا تقدر تجيب لي l'information، خاطر هذه قضية تاع وقت. الا طيحتهم انا قبل ما يلحقوا ليكم نتوما، اللي معناتها اني ربحتهم قبل ما تسمعوا كاع بهم، راك فاهم كيف؟ شنو هي l'information اللي حابها؟ راني باغي نعرف ال processus تاع هاد la drogue كيفاش يبدا وكيفاش يكمل، واش وين يليق نروح نفتش، يليق نروح نحوس. ما على باليش نحوس. لازم نحوس بصح ما على باليش واش نحوس. ما عرفتش، هادي عفسه سهلة، كي تجيب لي les informations تاعي نتبادلو information مع information. واش رايك، عجباتك؟ Normalement راني نسالك حاجه، normalement انت اللي تخلصني فيها. شنو؟ راني نسالك حاجه، normalement انت اللي تخلصني فيها. كي هذيك هي، واش راني نقول لك؟ انت قلت لي بلي عندي des informations، قلت لك واش قلت لي بلي اصبر خليني ن confirmer. عطيتني mission ونجحت فيها، non؟ Oui. راك تشوف. C'est vrai، c'est vrai، نسيت. L'essentiel انت خليها غدوه ولا مغد، ça dépend انا واش الظروف اللي صراولي، ça dépend. L'essentiel ممكن حياتي راهي في ال danger، ممكن حياتي راهي في ال danger، مانيش sûr mais ممكن. شوف، نعطيك حاجة cadeau تاعك تاع l'information الاخرى. نعطيك cadeau خفيف، روح زور الفلاحين كيما. وين نلقاهم هاد الفلاحين؟ Parce que انا à part انسبرغ وسان دوني ما درتش. الدور. تسمى راك تقول لي ما نزورهمش بال tenue تاع الشريف؟ هذيك حاجة logique كيما يقولوا. OK. شوف وين كاين فلاحين هنايا في ال monde هذايا، هذوك باينين فلاحين معروفين. صح، رجعت باه تسهل لي الامور من الاخر، ما تكسر لي راسي ما والو. نتوما par exemple l'opium شا تسحقوا باه تخدموا؟ أنا ما عرفتش حاجة ولا ها؟ الحكاية هذه، الحكاية هذيك، فاهم؟ تاع احنا واش نحتاج، واش ندير، واش ما نديروش، فاهم؟ Est-ce que نتوما والاخرين كيف كيف ولا ماشي كيف كيف؟ الا نتوما كيفاش تخدموها كيف كيف، تسمى عندي قادر كيما راك تمد لي خيط روح ننبش فيه. انا قلت لك روح شوف الفلاحين. تسمى كيف كيف كي نتوما كي الاخرين. روح شوف الفلاحين، هذا ما كنتش نقدر نقول لك pour l'instant. D'accord، واش نلقى عند الفلاحين؟ Au moins قول لي واش نلقى عندهم. الفلاحين. الصوت تاعك راه يروح ويجي على بالك. قلت لك تلقى عندهم كلش الفلاحين. Sûr؟ الفلاحين déjà، oui. كون نروح لهم ك civil، est-ce que يعطوني des infos هذا؟ ما على باليش، هذيك ما على باليش، est-ce que تروح لهم ك civil ولا bon possible ماشي حيعطوك des informations، logique، mais si ما خسر والو كيما نقولوا. Problème اني خايف تشدني الوقت، وال problème ما راش عندي الوقت باه. باه ندير كاع هاد les pas، خاطش راني موسوس باللي حياتي راهي في ال danger الا ما تعرف باللي واحد من les groupes. معليش انت شكون هما اللي مقلقين؟ اه. شكون هذوما اللي مديرونجينك؟ كاين واحد l'équipe من بلاك واتر وكاين واحد l'équipe يسكنوا في الجبل، ما نعرفهاش المدينه. كيف بلاك واتر؟ شكون كاين تعرف اسمهم؟ سميث اللي جبت لك l'information les exactes باه نمدها لك من الاخر. حياتي راهي en danger على جال l'information اللي جبتها لك. Bon، l'information اللي جبتها لي ما كان حتى واحد على بالو بها. ايه، ما على باليش كيفاش خرجت، وعلى l'essentiel راه عندهم l'information comme quoi شريف هو اللي خرج l'information من poste police. شوف شوف. ما على بالهمش شكون هذا الشريف، هذا هو. L'information تاعك راهي عندي برك، ما عندي حتى واحد تما، ما حتى واحد تسمى. اذا راك sûr، اذا ماك sûr ما الحكايه راك فاصل، ما حتى واحد على بالك. Sûr sûr sûr، راني sûr، على خاطش السيد هذا exact اللي جبت لك l'information تاعو جا هضر معاه. ها علاه راني نقولها لك، جا هضر معايا، انا دريبليتو، انا راوغتو بالهضره، على بها ما دار لي والو، وكان قادر يدير لي، كون confirma l'information من عندي كان قادر يدير لي. صح. فهمت الفيلم؟ انا ال problème بغيت نعرف من جاب l'information. على حسب واش فهمت جابها من عند شريف واحد اخر. ال problème انا بغيت نفهم هذا الشريف واحد اخر كيفاش جابها، كيفاش على باله. هذا هي ال problème. هذا هو المشكل، خاطر انا من كان في السيلونه وسقسيته هضرت معاه ما كان حدانا حدا واحد، فاهم كيف؟ Bon، كاينه حاجه في راسي، من بعد خلي لي دير لي شويه وقت، حتى نشوف 3 jours تيشيريها ونعيط لك، نعاود نعيط لك ونعطيك شكون اللي خرج لك. OK، كاين un autre problème، راهي مفتشو في واحد l'affaire صرات عندكم قبل ما نجي انايا. ايه. كسروا لي راسي عليها. شنو هي l'affaire هذه؟ قال لك بعثوا شريف يخدم هنايا، وهذاك الشريف كان من la famille تاعكم، اللي معناتها واحد من خاوتك. ايا من بعد ما على باليش خدعكم ولا ما على باليش واش صرا بيناتكم. ايا راهم يقولوا comme quoi نتوما قتلتوه داك الشريف. كان عندنا خونا بصح مات الله يرحمه، تاع احمد، تاع احمد الجبل. إيه، l'essentiel حرز روحك، انا على بالي بلي راك تخرط عليا. L'essentiel احرز روحك، راهم يفتشولك في هاد l'affaire. معليش، سهله سهله هذه، دوك هذه سهله l'affaire هذه. راني زدت عطيتك option، راني زدت عطيتك information تاع روحك، اللي معناتها راني عاطيك شحال من cadeau، دروك تدبر راسك واش دير بها، c'est bon؟ انا عطيت لك cadeau ديما كتسمع مع حتى واحد. تراك تقول لي فلاحين، ال problème راني خايف ما غاديش نلحق للفلاحين ويطير راسي. Le seul la seule اللي تقدر نطيق نسيي نخدم بها اللي هي نلبس civil ونسيي نتعمق معاها. الفلاحه وين كاين؟ ما على باليش هاد الصوالح، ما على باليش، هذا هو ال problème. انا ما درتش، قلت لك à part انسبرغ و سان دوني. معليش، donc عطيتني بزاف les cadeaux، انا نعطيك ال cadeau تاعي واحد اخر. الفلاحه كاينه في روتس. روتس، هيا بصح واش نحوص، واش نفتش؟ لا بالله عندك، شوف دور دور تحتهم تاع إيه، إلا باش ما تلقاهم. الا نلقى الفلاح يزرع في البطاطا والزروديه، اش باغي ندير بها انا؟ تما دوك راك تشوف الفيلم وين راهو؟ Problème راني في عفسه تاع وقت، كي شغل راني في تسارع الزمن، لازم نجري على الوقت. معليش، يعني الناس اللي تدير لك خيط لداخل تدخل مع الفلاح، واش رايك؟ بان ندخل مع فلاح تما يروح لي نحط الخدمه تاعي، من ويش شيري؟ تحطش الخدمه تاعك. ما نحطهاش، OK ça marche. يا logique، ممكن راح تروح تتفلح تما، على بالك مش راح تروح تضيف يامات الاولى. تلح البطاطا تماك. اسمع، عندي équipe داير فيهم confiance مليح، نقدر ندخلهم معايا. زوج اللي كانوا معايا، ماشي المارشال اللي جا، المارشال هذاك ما نعرفوش. ولاك تهضر ما نسمع فيك. قلت لك شكون هادو هما؟ L'essentiel زوج هادو اللي جاو دوكا، les shérifs اللي جاو دوكا، المكسيكاني والامريكاني. واحد كان عندنا في انسبرغ هنا. ها؟ واحد كان عندنا هنا في انسبرغ. شكون هو؟ هذاك اللي جا معاك كان يخدم عندنا في انسبرغ. ايه، هذاك، ايه هذاك، والزوج المكسيكاني. هذاك كان ما نعرف. D'accord، انا l'essentiel هذو زوج نحط حياتي بين يديهم ما نخافش. نقدر ندخلهم معايا في الفلاحة هذه. لازم كونتاكتيو فلاحي مصاحب تاعه. L'essentiel انا هذه تاع فلاحي نخليها بين يديك، صاي. يا خلاص، مريقله مريقله مريقله. En plus pour l'instant احرز روحك، عس روحك، عفسه تاع يخطفوك ولا، احرز روحك كي انت كي مرتك، راك فاهمني؟ هذيك راهي بين عيني هذيك. ماهيش بين عينيك، على خاطر انا لو كان جيت نخطف البارح واش درت كنت قادر نخطفها. ماهيش بين عينيك، قول لها باللي انا وما تثقش فيا، من التالي اللي معناتها كاع الناس اللي تعرفهم ما تثقش فيهم، خاطر انا البارح واش درت. نهضر معاها، كاش نهار تموت ويقتلوها وخلاص وتهنى منها une fois pour toutes. من الاخر عييت نهضر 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 معاها. Eh ben فهمها باللي ما تزيدش دير confiance. تبغي نزيد نهضر معاها انا نهضر معاها، parce que انا البارح واش درت؟ ياك داتك للدار اللي ديتها ليها ولا ما داتكش؟ يا سعد اسعد تغرب. قلت لك اي والله. قلت لك est-ce que داتك للدار اللي ديتها البارح هي؟ لا. ما داتكش ديك الدار؟ اه oui، رحنا درنا في آه واش قلت؟ لو كان جيت انا نخطف كون راني خطفتها تما، لا؟ اه باينه. شفت الغلطات اللي راهي ديرهم؟ قادر دروك واحد ennemi تاعك يخطفها لك، بها هي يهدك normal عادي في بلدي. اه دوك هذيك ما تقدرش تعرف derniers temps هذوما وليت دير la différence بين les sentiments و business.